هنا ب 20، مو ب 20، هنا 20. شلون سعر القرودة؟ 6 اوراق. ها؟ 6 اوراق. 6 اوراق؟ طيور حلوة منها. والله ما يصير. لو بعثت من زمان راح. هذا 20 واحد. عزيز اعطيك 11 واحد. هذا وين حسن جايب؟ يقول لك 11. حسن صربت لي كف. هذا عليه سيدنا ماني امام يقول الدنيا غلط. السعر هذا. يلا. خايفات. ايه. ايوه والله عبالي ميت لازم جاب. ها؟ هذا الهدوء. هذني بزرن لو لا؟ بزرن؟ والله ما شاء الله عابر. ليش؟ ما عجبتني شغلات بس اقسام انا والله عميد ابيع الجملة ب50. انا 3.5. شنو اسعارهم؟ حبيب هذا 25 ذاك ب 30، هذا الزول ب 30. هذا شنو قدر هذا؟ دراهم يا امريكا. يعني شنو يكبر بالبولون يكبر شنو هاي؟ ايش قد سعره الامريكي؟ هذا 90. واحد لو زوج؟ واحد. وهذا مين؟ والله ما لها يمين. زوجين هذا. زوجين؟ ها شلون اسعارها؟ هاي هذه 65. هذا بيش هذا؟ القرآن ما القرآن عندي، ارجع لك القرآن عندي. ايش قد سعره؟ في المجال هذا 30؟ 60 هذا في مجال هذا باز 60 في مجال عمي باز حجي. السلام عليكم. السلام عليكم. 40 لكن كبير وين راح حجي؟ وين شوفوا عيونه ما شاء الله. ترى واحد اكبر منه. شلون سعره طاووس؟ هذا كنا مقطع. سعره ورقتين؟ 200 200. 700 700. هذا نبيع. 17. شلون سعره؟ 20 ورقة استاذ. يا سعره؟ 20 ورقة. 20 ورقة. يعني 2000 دولار. قوية؟ ما يعضوا. بس من تجي تفزز يعني لو تجي جاية غلط يعض بعض. من يعرف ما راح تأذي معه. هذا حلو. هذا فول لا. هذا ابد ما يعرف شو اسمه. هذا عصبي. شكله عصبي. دجاجه. سيارة. هذا 17. ليش خويا هذا؟ هذا 20 ورقة. 20 ورقة. فول لا. يرقص. الماي مو سعر عليه ولا؟ الماي يحكي؟ لا لا شرب. بس هو خايف. هو سكس. لا تعال تعال تعال. لا يحكي فول هذا فول. والله العظيم. تعال. تعال. ما ادري والله. هذا راسنا انسان. هذا؟ يقول لك نزل ايدك. ما يقدر يساعد. ليش يريد؟ ها؟ 20. عرض الدنيا عليه. شلون سعرك؟ 150. شلون سعرك؟ 15. ايش الواحد؟ بعد قلبي. ايش سعره الواحد؟ هذا ب 40، هاي على 15، هذا ب 20. اوتوماتيك. ايش ياكل؟ ها؟ ايش ياكل؟ ايش ياكل هذا؟ علف وبيض. ليش؟ طمونك على مي. ليش؟ خيار تمر. تفاح. حاله ايش هذا 700؟ ما تفيدنا عن هذا بيش هذا؟ ولا بيش الكلمة مو ضيف واحد. عايزين سهلة 25 25 زوج. طلع.